غزليات وطن. لا بأس أن كنت أولى الذكريات معي قبل الرحيل إلى دنياي بالوجع، فأنت أجمل ما عندي على كبدي، لا بد شهدك داواني من الفزع، وأنت عطر المنى في كل زنبقة، ويا سمينة أحلام رعت ورعي. ما كنت سجالة أو لوحة بيدي، ولا أناقش قلبي في لظى ولعي، وإن تطرف فكري قلت وأسفي كيف اغتربت عن الجنات يا كسعي. كانت جفوني على ورد أفتحها، واليوم أفتحها في مذهل الجزع، أخشى بأن أنشر الشكوى فتشمت بي عنادل الدوح في الصحراء وفي الترع، فقلت أختزن الأشواق عل عسى تستعذب الروح في أفدان مخترعي، تستعذب الروح في إبداع مخترعي، حتى وإن صفعتني الريح أصفعها، ولن أسلم خدي ذلة الصفع. عشت العزيز بأحلامي وتذكرني صخور هذه الجبال الشم في صدعي، لكن روحي هوى عذري ما برحت، لكن روح الهوى العذري ما برحت، تهدي إلي قلوب الآن فاستمعي. إني أحب ولا أدري الحبيب إذا يوما سيعرف مأساتي بمجتمعي، لا ما نسيت سني العمر في وطني، ولا تركت لحوم الأهل للسبع، ولا سمحت لكبريت يفجرني، ولا ارتضيت بغير الله في جمعي. حبيبتي هي حقا من أحدثها كأنما قطعة في خافقي ومعي، كأنما هي في الأقصى الحبيب، ترى مشاعر الحزن من نكبات كل دعي. وكيف أسمح للأعداء أن يرثوا أرض العروبة، لا يا عالم الخدع، ويسألونك يا روحي أما وصلت لك المراسيل ممن زاد بالجشع، من ينقذ النيل من تهديد جائحة، ومن لدجلة من أسطورة البدع. ولم يا أسى بقين في بردة، يبكي سراب فراتي، فاقرئي ودعي، أو توت شام مع الزيتون في صفد، أو برتقال بيافا ضاع بالهلع. يا من أحبك من أحببتهم علموا ما بي من الجرح، حتى عازف البجع. تدرين زغزغة العصفور تطربني، تدرين ضوع الأساهير احتوى الطبع، تدرين زغزغة العصفور تطربني، تدرين ضوع الأزاهير احتوى طبعي، فكنت أطيب مشغوف بفاتنه، ريم ببادية شامية السمع، أعني بها سمعة في العرب مجدها مع اليماني رب الكون في الورع. إيه هذه الحكاية في عمري أسطرها كعاشق ما رآه شيخنا البرعي. هذه الحكاية في عمري أسطرها كعاشق ما رآه شيخنا البرعي. أقول يا صحب لا ترقبوا نغما من سارق النار أو من ساحر لمعي، يبكوا الزمان ولا تنسوا خواتمه، قالوا رفضنا حياد الموقف اللكعي. فعدت أبصر في بغداد قافلة قد سلمت رأسها للأقرع الشجعي. قلت السموم
فقيل البيع عادتنا وللنخاسة في أسواقنا نطعي. هنا انتفضت فلا اللذات تجذبني ولا المتاع من الدنيا غدا متعي. وسلمت